إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو موجه للزملاء الأساتذة والأستاذات. فمن بعد ما استأنسنا بعملية التدريس عن بعد في ظل هذه الوضعية اللي كتعيشها بلادنا، لما لا نقوم بعملية التقويم عن بعد. في هذا الفيديو سأتقاسم معكم تجربتي في عملية التقويم عن بعد من خلال إنجاز فريد في مادة الفيزياء والكيمياء باستعمال تقنية جوجل درايف وجوجل فورم. هذه التقنية تستعمل كثيرا في البحوث الجامعية لمنع الاستمارات وغير ذلك، لكن يمكن كذلك توظيفها في التقويم عن بعد، وليس فقط في التقويم عن بعد وإنما كذلك من أجل إنجاز مجموعة من التمارين. هذه التقنية سهلة بسيطة وكذلك ممتعة بالنسبة للتلميذ. إذا بلا ما نطول عليكم لنبدأ على بركة الله. إذا أول شيء كنمشي كنفتح واحد لاباج في جوجل. هنا عندي مجموعة من الأيقونات، كل وحدة عندها معنى، إذا كل وحدة عندها دلالة. إذا كنجي أنا المون درايف، أو إذا كنمشي للجيميل، إذا كنفتح الجيميل ديالي، إذا كنجي لهاد الأيقونة أبليكاسيون جوجل، كنمشي للدرايف، داكوغ درايف. إذا من بعد كندير نوفو، إذا كنتجاوز هاد العمليات كاملين. إذا كندير نوفو وكنجي مباشرة البلوس، كندير جوجل فورم. من بعد ما كندير جوجل فورم كتعطيني هاد لاباج. كما كتلاحظوا هاد لاباج فيها مجموعه من الايقونات. انا غنبدا لكم بهادي، الوغ بيرسوناليزي لو تيم، يعني كنكليكي فيها. اذا هنا هاد الايقونه هي فقط للاعدادات اللي كتكون يعني فيها اذا في هذه الايقونه كنلقى يا اما تغيير لاغيغ بلون، يعني مثلا بغيت ندير اللون الاخضر او اللون الازرق او اللون الرمادي او الى غير ذلك، داكوغ. اذا بعد ما كنغير اللون كنجي هنا شوازيغ اون ايماج. دونك هنا كنختار صوره اللي كتكون اللي كتجي في لا كوفرتور ديال هاد لاباج. يعني بما اننا في صدد انجاز فريد في ماده الفيزياء والكيمياء، اذا سنختار هذه الصوره، اذا فهي مناسبه. اذا دوبل كليك وكنتسنى واحد شويه كتعطيني ليماج. دونك فوالا هي عطاتني ليماج. اذا الان كنمشي للايقونه الثانيه. اذا الايقونه الثانيه هي هذه ابيرسو. الوغ هاد ابيرسو كتعطيني لاباج كيفاش كيشوفها التلميذ، يعني كيفاش كتنزل عند التلميذ. اذا عند التلميذ غتبان له هاك على هذا الشكل، صافي. بعد ذلك غنمشيو للايقونه الثالثه. اذا هذه هي الايقونه الثالثه. اذا بارامتر، اذا فيها مجموعه من البارامتر. عندنا جينيرال، عندنا بريزونطاسيون، وعندنا كيسيونير. نبداو بجينيرال. الوغ هنا كوليكتي لي زادريس ايميل. اذا هنا الا بغيتي تجمعي لي زادريس ايميل، يعني كيعطيك التلميذ لادريس ايميل ديالو باش الا بغيتي تعاود ترسل له لي ريبونس في جيميل ديالو تقدر ترسلهم له. اذا هنا كنكليكي على كوليكتي لي زادريس ايميل. الوغ المساله الثانيه انفوي اون كوبي دي ريبونس. دونك هنا سي ميو اننا ما نرسلوش نسخه من الاجوبه للتلميذ باش ما يترونش التلميذ، داكوغ، ما يبقاش يقارن لي ريبونس ديالو. ليميتي ا اون ريبونس، اذا هنا ما كتعطيش الحق للتلميذ انه يجاوب مرتين، داكوغ. اذا غادي نكوشيها. les répondants peuvent modifier les réponses après l'envoi. يعني من بعد ما رسل لي كيسيون واش يموديفي دوك لي ريبونس، غادي ندير لا، دونك غنخليها خاويه ما غنعمرهاش. غادي نمشي لا دوزيام، consulter les graphiques récapitulatifs et les réponses sous forme de texte. يعني هنا كترسل له دي غراف اللي كيكون فيهم لو بورسونتاج ديال لي ريبونس. دونك سي ميو ما نكوشيهاش. غادي نمشي مباشره لا ريبريزونطاسيون. الوغ بريزونطاسيون، اذا من بعد غنمشيو للبريزونطاسيون. فوالا بريزونطاسيون. الوغ في البريزونطاسيون كتعطيني افيشي اون بار دو بروغريسيون.
الوغ غادي نكوشيها. هاد لا بار دو بروغريسيون يعني غير كتعطيك الا كان مثلا الفريد او الامتحان فيه مجموعه او التمارين فيه مجموعه من لي باج، دونك هنا كل باج كتعطيك يعني غتبان له راه 1 سور 1 1 سور مثلا 4 ديال لي باج غتبان له 1 سور 4 ولا 2 سور 4 ولا 3 سور 4 اي سي دو سويت. دونك سي ميو انني نكوشيها الا كان الفريد فيه او الامتحان او التمرين او سلسله من التمارين فيه مجموعه من الصفحات. trier les questions en mode aléatoire. Donc هنا كتعطي le programme انه يخربق لك الكيسيون. دونك سي ميو ان ما يخربقليش لي كيسيون، يحطهم كيف ما يعني ياخذهم التلميذ كيف ما انا حطيتهم. دونك سي ميو ما نديرش trier les questions en mode aléatoire. Bien, alors afficher le lien pour envoyer une autre réponse. Donc c'est mieux là. من بعد message de confirmation. Donc هنا كتكتب للتلميذ مثلا vous avez terminé. Donc هنا كتكتب للتلميذ vous avez terminé. Donc un message de confirmation. Alors من بعد ما سالينا présentation نمشيو للكيسيونير. Donc le questionnaire, convertir en questionnaire. Alors attribuer un certain nombre de points à chaque question et activer la notation automatique. Donc هنا كيولي le programme يصحح لي التلميذ. D'accord? Donc كنكوشيه من بعد publier la note. Donc فيها immédiatement après chaque envoi. Plus tard après examen manuel. Donc هنا واش يصحح له immédiatement ولا حتى يرسل لي يعني ou bien plus tard après un examen manuel. Donc هنا c'est mieux ندير immédiatement يعني une fois كيجاوب التلميذ كتعطيه la note ديالو. Bien. Alors le répondant peut voir les éléments suivants. Alors question ou réponse incorrecte. Donc هنا c'est mieux ما نكوشيش ما نكوشيش هاد لو شوا باش ما يتروليش التلميذ. دونك سي ميو ما نعطيش لي ريبونس كوريكت. لي بون ريبونس هنا كذلك لي بون ريبونس. دونك سي ميو ما نعطيوش لي بون ريبونس. نومبر دو بوين اذا هنا نعطيه العدد ديال النقاط يعني العدد شحال عنده من نوت. ومن بعد ما كنسالي كندير انغوجيستري. داكوغ فوالا دونك من بعد ما درنا انغوجيستري دونك كنرجعوا لا باج الاولى اللي كانت عندنا. دونك هنا كما كتلاحظوا عندنا في هاد لاستوس اللي عندي هنا. دونك هنا عندي بلس. الوغ هنا كتعني اجوتي اون كيسيون. دونك الا بغيت الوغ كل امتحان ولا سلسله من التمارين كتكون فيها مجموعه من الاسئله. دونك هنا اشاك فوا بغيت نزيد شي سؤال كنجي ندير اجوتي. دوزيام اولا ليكون الثانيه فيها امبورتي دي كيسيون. يعني هنا الا كانوا عندي دي كيسيون واجدين في لو بيرو كندير غير ترانسفير يعني كنهز لي كيسيون ونحط يعني كندير غير كوبي كولي. هاد ليكون الثالثه عندي اجوتي ان تيتر اي اون ديسكريبسيون. دونك هنا ما بين كل كيسيون الا بغيت ندير ديسكريبسيون داك لا كيسيون اولا نحط داك مثلا لينونسي نحطها في هاد اجوتي ان تيتر اي اون ديسكريبسيون. هنا الا بغيت ناجوتي اون ايماج يعني عندي واحد ليماج في لو بيرو عندي ليماج في البيسي بغيت نهزها نحطها. دونك كندير اجوتي اون ايماج وكنحطها. هنا اجوتي اون فيديو. الوغ هنا كاين دي كيسيون اللي ممكن مثلا تعطيه واحد لا فيديو وفي هذاك لا فيديو كاين لا كيسيون. داكوغ الوغ هنا يمكن لي نهز نزيد واحد لا فيديو. ليكون الاخيره اجوتي اون سيكسيون. دونك اجوتي اون سيكسيون يعني ما بينات يعني بحال قلنا لا باج. داكوغ الا عندي مثلا امتحان فيه مجموعه من لي باج كل باج راها سيكسيون. داكوغ دونك هنا فورمولار سون تيتر. دونك جو دوا تيتري هاد لا فورمولار ميني تيست نيميرو 1 مثلا نيميرو 1. داكوغ هنا التلميذ كيكتب لادريس ايميل ديالو. داكوغ question sans titre. Donc d'abord غادي نجي لي كيسيون. اول حاجه التلميذ خاصو يكتب ليا نون اي برينون. داكوغ كيفاش غادي يجاوب على هاد لا كيسيون؟ الوغ هنا ما غاديش نعطيه شوا مولتيبل بيان سور غادي نعطيه ريبونس كورت يعني غيجاوب ليا بون سول فراز لو نون اي لو برينون ديالو. دونك كنكوشي فيه فوالا ريبونس يعني غادي يجاوب ليا ريبونس كورت. داكوغ الوغ ما غاديش ندير لا كوريكسيون بالنسبه لهادي غادي نجيو غندير اوبليغاتوار يعني اوبليغاتوارمون خص يدير ليا لو نون اي لو برينون ديالو. بيان الوغ من بعد ما درت لا كيسيون اون غادي نمشي ندير بلس.
d'accord. Donc ها هي عطاتني plus. Donc la deuxième question غادي يكتب لي la classe. Donc classe il y a la classe, d'accord. Alors هنا ما غاديش نعطيه bien sûr choix multiple, غادي نعطيه une réponse courte, d'accord. يجاوب لي une seule réponse. Donc هنا obligatoirement خصو يجاوب لي على la classe ديالو. Alors دابا غنمشي les questions. Voilà, donc question. دونك هنا انا ديجا وجدت الكيستيونير. دونك انا غادي ندير غير كوبي كولي غير باش تشوفوا كيفاش لا ميثود. بيان سور كل ماده عندها خصوصياتها، كل ماده وكيفاش غادي نتعاملوا معاها. دونك بالنسبه لينا في الفيزياء والكيمياء، دونك الفورمولار اللي وجدت اولا الكيستيونير اللي وجدت هو هذا، داكوغ. دونك غادي نجي مثلا لهاد لا كيستيون، غندير له كوبي كولي، فوالا، وغادي نجي نحطو هنا، داكوغ، ديريكتومون غنحطو هنا. مازال ما شرحتش، ما حطيتش لا كيستيون هنا، غير لينونسي ديال ليكزارسيس. دونك غادي نمشي ناخذ عاود غادي نمشي ناخذ لا كيستيون، داكوغ. دونك لا كيستيون هي هادي، فوالا، كوبي كولي، وغادي نجي هنا بلوتو هنا، فوالا. دونك غادي نجي هنا ونحط لا كيستيون، فوالا، هادي هي لا كيستيون. الوغ هنا غادي نجي لو شوا مولتيبل، ما غنعطيش شوا مولتيبل، غادي ندير له كازا كوشي، فوالا، داكوغ. غندير له فري او فو. دونك لوبسيون الاولى غادي ندير فيها فري، لوبسيون الثانيه فو، فوالا. الوغ من بعد كنجي كندير كوريجي. الوغ كنكليكي في كوريجي بلوتو. الوغ من بعد ما درت كوريجي كتعطيني نحط لا نوت. الوغ شحال غادي نعطيه في هاد لا كيستيون؟ مثلا غنعطيه نقطه، داكوغ. غادي نجاوب على لا كيستيون. دونك هنا لا كيستيون راها فري، دونك غادي ندير فري، داكوغ، وغادي ندير تيرميني. سي بون. Bien sûr, elle est obligatoirement de répondre à cette question. Donc خاصو يدير ليا، دونك كنجي ندير obligatoire، يعني obligatoirement خاص يجاوبني على هاد لا كيستيون. اذا كنستمر بهذه العمليه حتى كنسالي جميع الاسئله، يعني عدد الاسئله اللي عندي 3 ولا 4 ولا 5 ولا حتى 20 كيستيون، ما كاينش اشكال. يعني غير ملي كيكونوا الاسئله كثيره ما تنساش دير سيكسيون، داكوغ. دونك ما تنساش دير اجوتي اون سيكسيون. بيان. الوغ من بعد ما ساليت لي كيستيون كنجي الابيرسو. الوغ هنا نمشي الابيرسو كيفاش غادي يشوفها التلميذ. اذا التلميذ غادي يشوفها على هذا الشكل، داكوغ، فوالا. دونك يشوفها على هذا الشكل. بيان. دونك من بعد ما كندير ابيرسو كندير انفويي. الوغ انفويي هنا عندي بزاف ديال لي شوا، سواء كنصيفطها للجيميل ديال التلميذ، وهنا هاد العمليه صعيبه شي شويه حيت خصك تصيفطها لكل تلميذ بوحدو. الا كان ان تيست ولا ان ميني تيست ولا فريد ما يمكنش تصيفطها لكل واحد بوحدو، داكوغ. دونك سي ميو كنجي لهادي لو ليان، ياك، وكنصغرو شويه. هذا هو لو ليان، كنحاول نصغرو شويه هنا، سي بون. كندير له كوبي كولي، واخا كنمشي لميكروسوفت تيمز ولا كنمشي للواتساب وكنحطها لهم. كنمشي لميكروسوفت تيمز ولا كنمشي للواتساب وكنحط لهم لو ليان في الواتساب. اون فوا التلميذ كيكوشي على اولا كيكليكي على هاد لو ليان كيطلع له هذا الوغ اون فوا كندير انفويي انا. الوغ اون فوا التلميذ كيدير انفويي انا شنو كيبان عندي؟ انا كنجي هنا كيبان عندي راه وصلتني اون ريبونس. دونك ها هي لا ريبونس ديال التلميذ اللي رسل ليا لي ريبونس ديالو. سي بون. ها هي اسلام. الوغ هنا لي مايل ديال التلميذ، الاسم ديالو، لا كلاس، ولي ريبونس ديالو. سي بون. الوغ لا نوت ديالو ها هي 3 sur 3. سي بون. الوغ ها هي سكور sur 3. الوغ 3 sur 3. بيان. الا بغيت نبوبليي لي ستور كنكليكي بوبليي لي سكور وكيمشي ديريكتومون انفويي يعني كيمشي ديريكتومون على انفويي لي مايل اي بوبلي. سي بون. الوغ التلميذ من بعد ما كيجاوب وكيرسل لي الاجابات كتعطيه
هاد لا باج دو ديالوج فيها vous avez terminé وفيها afficher la note. دونك اون فوا كيكليك على afficher la note كتعطيه لا نوت ديالو، ها هي 3 sur 3. بيان. الوغ هنا يمكن للاستاذ انه يدير دي ستاتيستيك على هاد لي ريبونس. يعني انا ديجا عندي لو ميني تيست اللي ديجا درت. دونك لو ميني تيست اللي ديجا درت فيه 4 ديال لي كيسيون. داكوغ. دونك هو هذا. فوالا عندي 23 ريبونس. فوالا. دونك هنا اون فوا الا كان ان تيست، اون فوا كتسالي لا دوغي اللي حددتيها مع التلميذ كتجي لهنا وكتسدها. يعني التلميذ ما كيبقاش عنده الحق انه يرسل لي ريبونس. يعني لي ريبونس نو سون با اكسبتي. داكوغ. هذا هو لو ميساج اللي كيوصلو. دونك صافي اون فوا كتسالي ديك لا دوغي اللي حددتي مع التلميذ كتجي وكتكوشي هادي. يعني صافي راه لي ريبونس ما بقاوش يتقبلوا التلميذ. داكوغ. الوغ انا ديجا درت هاد لو تيست. عندي 23 ريبونس. داكوغ. دونك هما هادو لي ريبونس ديال التلاميذ. الوغ هنا لي زيمايل ديالهم، هنا لي نون ديالهم، هنا لي ستاتيستيك ديال لي ريبونس اللي داروا، لي نوت ديالهم كذلك. ممكن ندير واحد لو لافيشاج ديال لي ريبونس في واحد لا باج اكسل. داكوغ. في الاكسل دونك كنكليكي فيها كتعطيني لي ستاتيستيك ديال كاع لي ريبونس اللي كانوا. داكوغ. يعني كتعطيني النهار امتى درنا لو كونترول، كتعطيني الساعه امتى التلميذ جاوبني، كتعطيني لو نون ديالو، لو برينون، لي مايل ديالو، لا كلاس ديالو، لي كيسيون كاملين اللي جاوب عليهم، واش كانوا شنو هما لي ريبونس وشحال جاب فيها التلميذ. يعني كتعطيك دي ستاتيستيك جينيرال على لو تيست ولا لو كونترول كامل. هنا تقدر تبارطاجيها مع التلاميذ. كدير بارطاجي وكتوصل للتلميذ. كل تلميذ كتوصلوا لي ريبونس ديالو بويسك راه دار ليا لو جيمايل ديالو. داكوغ. دونك فوالا. كنتمنى ان هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هذه فقط مساهمه بسيطه من شي حاجه اللي درتها وعجبتني وبغيت نشاركها معكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.